الميمة الله يحفظها ليا ديما كتوصيني باش ما نديرش كثر من جهدي مع الناس، حيت نهار طيحي كما كتقول ما غادي تلقاي حد في جنبك. كتوصيني باش ما نكونش بحالها، عطات كتار من جهدها مع القريب والبعيد، ونهار عيات ما لقات حد. وإلا جينا نشوفو الميمة عندها الحق في كلامها، الدنيا غدارة وولاد الناس فيها قلال والباقي غير الحقارة. وإلا كانت حاجتهم فيك يحطوك فوق راسهم، وملي يساليو منك بلاصتك تكون تحت رجليهم. وهاد الكلام ما غادي يفهمو غير المجرب. بنادم إلا ولف غير ياخد من عندك، نهار تحتاج غادي يتغربلو. وبراسي عمرني فكرت هكا، كنت ديما في جنب المحتاج ونعاون وندير كتار من جهدي، وعمرني شكيت ولا قلت عييت حتى ولاو طامعين في كتر. كما قالوا ناس زمان، تعطيهم عينيك يطمعوا في حجبانك، وما كذبوش في هادي. عمركم تبينوا الناس راه تقدروا تتحملوا كتار من جهدكم، وراكم قادرين تحلوا المشاكل غير بوحدكم، وما تهزوش فوق طاقتكم. نعاونوا الناس على قد الجهد ماشي كتر من جهدنا. راه الرصيد ديال العطاء والصحة غادي يسالي لك مع الوقت، وجهدك غادي قلال، حتى حد ما غادي يحس بيك، وما غاديش يرضوا بقل من اللي كنتي تعطيهم. هذه هي طبيعة الناس، الا كنتي تعطي بلا حساب ما تسناش لي يجي وقدرك. كاين غير اللي غادي يلومك نهار تطيح وتحبس عليهم، وانت وزهرك يا غادي تلقى شكون يكون معاك، يا غادي تبقى غير انت ومولانا. ماشي عيب نوقفوا مع بعضياتنا ونتعاونوا، ولكن كلشي بحساب وعلى قد الجهد والطاقة ديالك، ماشي كتر من جهدك. البحر مالح والناس ما صالح، وكلامي ما غادي يفهمو غير المجرب.